نكتشف واحد المصيد كاين في عين السبع، ما عمري قصرت فيه، غنمشيو نقصرو اليوم ان شاء الله. بغيتكم تعيشوا معايا اللحظة. الدراري حنا غاديين غادي طريتو، غيكون ان شاء الله هادشي شي ماضي. نعرف هاد البلاصة الدراري، بلاصة زوينة. المهم مليح، ان شاء الله غادي نقصرو ونطلعو على داك الحجر ولا مولانا الله يجيب شي طنطونه. هنا نهبطو لتحت، كيبان لي نوقفو لهيه اولا هنا الصروخه، كاين شوية الحجر لهيه، ما كنتمناو ان شاء الله ما توغلش لينا ما والو. انا راه مشاتش بيدي شاد الكاميرا وانا بغيت نغامر معكم. والله يحفظنا وصافي. الواحد يكون équipé ان شاء الله. كيبان لي هذا هو البلاصة اللي نوقفوا فيها. ايوا على مولانا. نقادو l'équipement ديالنا ونتوكلوا على الله. هانتوما كما كتشوفوا البحر زوين، كاين شوية الصاد مع لبس ال combi في الدار، راه الصاد باش جيت لهنا اصلا ما كاينلاش، ما كانش عليه لبس combi حيت البحر ما كيرشش عليك بزاف، وكنبقى فوق السطح. كما كتشوفوا Black Scorpion 3 متر و30 وجي، اللهم بارك. اكسيون ديالها تقريبا من 20 ل 120 ديال الصحراء. كنقصرو بها. عندي وحده في الدار صغيرة شوية عليها، اكسيون ديالها من 10 ل 50، صغيرة شوية. كازا كيبغي شوية الطول مع الصحراء وداكشي. غنحاولو نحطو البيكان ديالنا وداكشي. راه شوية انا راه طاحت لك شي حاجة مشات. moulinet ديالنا Shimano 4000، matrice 28 colorée. ايوا هادشي اللي كاين الرياض. الله يجيب شي طنطوني. هانتوما كما كتشوفو الجو هاكا كيفاش كتجي، اللهم بارك. ما كاينش فين نحطوها، donc نحطها هنايا اللهم نشوفها حدايا. وهادي boîte à leurres عندي فيها رقيعة، وعندي بواطة ديال فيها émériots، فيها crochet. Bon ديالنا هكا. لكم كلشي ان شاء الله، كيفاش كنعقد الخيط، كيفاش كندير الترقيعه. ما كنكلفش عليا بزاف. la tresse الا ما قطعتيهاش مزيان كتبقى مشنشفه باش كيدخلوا لك في les anneaux. مشكلة ديما تقطع la tresse مزيان، يكون عندك شي موس مزيان ماضي. Voilà دابا نركبو الترقيعه ديالنا ونوريكم كيفاش كندير الخيط. انا بالنسبة كندير fluorocarbone 35 ولا 40. دابا غنحاول ندير باش معايا يمكن 40 ماشي مشكل. ناخذ واحد تقريبا واحد مترو حتى مترو ونص، ناخذ واحد مترو 20. البحر مكاني شوية. غنوريكم كيفاش كنربط la tresse ديالي مع الترقيعه. وهاد الربطه efficace la tresse. Donc اغلبية ديال la tresse كيخرج ملي كتبغي تلاقيه كيخرج. هنا كما كتشوفوا هانتوما باش كيبان لكم مزيان. هنا كنشد واحد ال nœud كنطوي على جوج، كنخشي la tresse ديالي هنا، ها هو هذا طاوي على جوج، كنخشي la tresse ديالي من التحت، طولو واحد شوية، عقلو عليه فين ديما الاولاني، عقلو عليه، خشيتو من التحت ندور عليه واحد 10 دورات على حساب نتوما، 10 12 15 حتى 20 ديرة. Donc هنا ندور واحد 10 حتى 12، احسن ما حدك كتزيد ما حد كيترونفورسا هداكشي. ما عرفتش كتشوفوا اخوان ولا لا، سمحوا لي على التسجيل حيت كنهضر بوحدي. Donc هنا دوزنا واحد تقريبا واحد 12. La tresse كما قلنا في الاول خشيناها من التحت، دابا نخشيوها من الفوق، نرجعوها من الفوق، نشدوهم بجوج، نمشي نزيرها بيدي بشوية، ندفع حتى الاخر، نطلق هذاك اللي ها هي راه ما تجر دابا، ما تطلق لك ما والو. Les amis غادي نركبو ال leurre ديالنا، نركبو هذا Rapala، نديروها فوق الفيل ديالنا. ايوا نتوكلو على الله، نتوكلو على الله ان شاء الله، الله يجيبها طنطنا. ايوا هادشي اللي كاين الدراري، ونقلبو على رزقنا. ايوا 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 هادشي راه danger الدراري صراحة. راه ما انا بغيت نهبط لتحت، نهبط لتحت باش من نهبط لتحت. هادي راه الشكارة معنكشاني انت. كاين الزلاق ابا خاي، كاين الزلاق نديرو ليها شي بلاصة ما كتزلقش، قصرو هنا وصافي. ما خرج هادشي هذا، كنتمناو يخرج هادشي هذا. نيشان هاد الشكارة هادي. بحال زوين اليوم. بحال زوين الصراحة، ولكن هاد البلاصة شوية فينا ما نبطو لك. هاد اللور هذا راه عقيتو في سيد رحال، كنت هذاك النهار انا والرئيس احمد، وكنا كنقصرو sur casting وكانت الربيعه، وخرجنا واحد الطرف ديال الربيعه وانا نلقى اللور هذا. قلت اجي نجربو الاول، تعرف يكون فيه البركة. شديناك في البحر، شد لينا شي حصيله الساعة. البلاصة اصلا ما عمري شفت شي واحد كيقصر فيها، وقلنا نبروفيتيو، البحر طيح اللهم نبروفيتيو صافي. هادشي اللي كاين، بحر هو هذا، مرة يعطيك مرة ما يعطيكش. المهم الدراري انا راه ما كنجيش على قبل الحوت ولا هذا، المهم انا راه كنمشي فرحان حيت صيدت، جيت دوزت النهار ديالي زوين وكنطلع بحالاتي. كل نهار ورزقو، ربي هو اللي كيرزق، حنا غير السبب. نحاول انيميها. الدراري درت واحد ال Eclipse 44 غرام، فندوز الحرب. الله بدل فيه الفيسكا ديالو اتشاويش وعلى مولانا نديرو به اول تحطه ونتوكلو على الله. اما بارك كتمشي سيري جيب رزقك، سيري جيب رزقك، سيري جيب رزقك، سيري جيب رزقك. شو كي كدير، شو كي كدير، شو كي كدير. اي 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 اي. كتشوفوا عين السبع راس نوار. Eclipse هادي ما بغا يحوش. اللهم بارك. المهم كنجيو نستمتعوا بهذا المنظر هذا الزوين وبهاد الغروب الشمس الزوينة. المهم والمشاركة. انا اصلا جيت هنايا البحر دافع، وجيت exprès هنا حيت كيكون البحر دافع باش يكون هاد الصخر هذا طالع. Normalement هاد الصخر هذا كيبان ملي كيمشي البحر راه كيبان بحال عندكم الشيء هنا راه كيكون لوغيل. Donc خصني ن profiter هاد التسويعه هادي ونشارككم معكم داكشي اللي درنا، وان شاء الله ما كرهناش نشدو غير شي حاجة نشاركوها معكم وتشوفوا الحصيلة. ايوا كنتمناو التوفيق ان شاء الله للجميع. كنحس بالتزنزينه ولكن شوف راس القصبة اش كدير. شوف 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 شوف. انا اللهم بارك. و la tresse خدينا من تيمو colorée، كنحسبو شحال من مترو فيها. ما عرفتش كل لون دابا، ما الله ما عرفتش، حيت هادي بانت لي اللون طويل يكون فيها واحد 2 مترو، كل لون كاين 2 مترو. Donc كتعقل شنو هما اللوان اللي كاينين في ال moulinet، وكتصيفط كتعرف شحال من مترو صيفتي وشحال من، كتبقى على بال. شتينا ميكا، شتينا ميكا ولا ما نعرف، شتينا ميكا. الله الله الله، هادي راه تغليك بها. ها هي ميكا، تبارك الله على الميكا، تبارك الله على الميكا. ايوا هادشي اللي عطا الله الخوت. ان شاء الله مازال غنديرو خرجات زويونين، غنكتشفو مصايد ان شاء الله، ونشاركو معكم اي حاجة درناها. Normalement حنا كنا كنخرجو نضحكو هذا، mais قلنا هاد المرة نخرجوكم معانا، تستافدوا معانا، تضحكوا معانا. بينا غتوغل. لا لا الحمد لله الحمد لله. غنبدلو لهم ال leurre، غندير لهم ال raglow، نشوف الله وعسى. Les amis انا درت هذا ال raglow hybride 24 غرام. توكلوا على الله. على طريق الساعة كنت غنجيب واحد الزرقاء الدراري، ايوا حفظنا الله وصافي. هاد البلاصة هادي كتزلق ماشي يبدا كيهرب. ايوا الدراري المهم بالجو هذا زوين. كيف ما قلنا لكم راه اكتشفنا هاد المصيد هذا. هو كيبان لي هاد المصيد هذا خاصو الخويه، ملي كيخوى تدخل شوية لداخل وتقصر عليه. كنتمنى ان شاء الله شي نهار يكون بحال طايح بحال هكا، حيت اليوم راه 0.9، وكنتمنى ثاني يكون شي condition بحال هادي ونجي نقصرو على الخويه ديالو، وتعرف تكون شي حاجة كتسنانا. كلشي على مولانا. نلوحو اخر l'anse ونبدلو ال leurre ثاني. اما كرهتش نبدل البلاصة، ولكن هي ما يمكنش، بان ليا شوية كاين الحجر والزلاق، وفينا ما نجيبو شي ربحه. وتحية الرئيس احمد، تحياتي ليه، capitaine حمزة ان شاء الله غادي تسمعوا معايا في ال vlog، والرئيس احمد. الدراري كنت غنجيب واحد الربحه 5. انا صراحة دابا الصخر كيبان لكم عادي، ولكن راه كيزلق، راه كيبان لكم كيلمع، ما يمكنش. واش الصبر عندي ما والو، ما يضيع ديال التريب. وهنايا راه ما يمكنش جبت، كنت غنجيب الربح هذاك. ايوا كنتمناو كلشي يدوز بخير وعلى خير. ايوا هذا هو spinning، كاين شوية المغامرات. هانتوما راه طيح لك شي حاجة بشاش، طحتي هنا راه غيشي هنا خصك الهليكوبتر باش تخرج. ايوا كنتمناو نشوفوا هاد الصخيره هادي ما كتزلقش، ونتوكلوا على الله. هنايا انا مولانا كيف ديما هاد ال leurre هذا شيطان اصلا ما كيزقلش، حتى اليدين ما كيزقلهمش. ايوا كيبان لي غتغلي هنا، حاس بها خوت. حاسبها شيري غادي غتقول لي نوض قاعد على سلامتك. فينك راك ما كنشوفك. اجي هانتي فين؟ اجي دابا المشكلة هادو، دابا المشكلة ديال هادو مع فيهم هذيك ال bavette وهنا الحجر كيتهرسوا. نتوكلوا على الله. هادي راه فيها 50 غرام هاد الراباله. سيري جيب رزقك. اخوتي هذا هو spinning وكلشي كيبقى ديال الله، رزاق الله، فهمتي؟ انت راهي كدير سبب وكتجي وكتوكل على الله، كتقصر شوية au même temps. راه البحر راه طبيب، راه donc راه البحر راه ملي كتجي ليه وكتحس براسك عامر شوية راه تجي تفوج على راسك، كتحيد ليه ال négatif وكتاخد ال positif. اما كما كتشوفوا الخوش المهم قصرنا واحد السويعه ونرجعو بحالاتنا. غنقادو شوية لاطريس. المهم كنديرو l'effort ديالنا وصافي. سيري جيب رزقك. الله اكبر، اللهم بارك، اللهم بارك. انتم الاخوان جو زوين، الحياة زوينة، هذه الحياة السعيدة. ايوا شي نهار نقصر على الكالامار هنايا، نشوف واش كاين calamar، sépia calamar. المهم ان شاء الله فهاد la chaîne هذا راه كاع التقنيات ديال الصيد راه كنحاولوا نديروها، وحنا ما كنقولوش راسنا راه معلمين ولا شي حاجة، حنا يلا كنزيدو نتعلموا. الله صافي باش كطيح الماء. الله الله. ايوا سالات الطريسه ديالنا مع هذا المنظر الزويون هذا، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، و الى عجبكم ديروا شي like، ديروا abonner باش ديما يوصلكم الجديد، وان شاء الله غيكونوا بزاف المغامرات. وكما قلت لكم في الفيديو قبيلة كنخرجوا كنطريسوا، اللهم نبارطاجي معكم كلشي وتشوفوا كلشي وتعيشوا معايا الحياة. الدراري بالصحة والراحة، تهلاو.